إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائك وأشرف رسلك، سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أيها الإخوة الزائرون، نحمد إليكم الله الذي لا إله إلا هو، ونشكره على سوابغ نعمه وترادف آلائه، ونهنئكم ونبارك لكم ما نعيشه في هذه الأيام الغر وهذه الليالي الزهر من ليالي العشر الأواخر من رمضان، تلك العشر المباركة التي جاءت النصوص في بيان فضلها ومكانتها. وكان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم الاجتهاد فيها بالعبادة، كما في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيره. وفي الصحيحين أيضا عنها رضي الله عنها أنه كان عليه الصلاة والسلام إذا دخلت العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد المئزر بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. فحري بنا أن نقتدي به صلى الله عليه وسلم، وقد قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، تحريا لليلة القدر، ليلة القدر العظيمة ذات القدر العلي والشرف الجلي. وما أدراك ما ليلة القدر؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر. العبادة في هذه السويعات في هذه الليلة أفضل من العبادة في 1000 شهر، أي ما يقارب 84 عاما. فيا له من فضل عظيم. ينبغي علينا أيها الإخوة أن نحرص على اغتنام أوقاتنا بحسن الصيام والمواظبة على القيام وتلاوة القرآن والبذل والإحسان والصدقات، وكذا الدعاء لأنفسكم ولولاة الأمر، والدعاء للأوطان، والدعاء للمسلمين لا سيما المستضعفون منهم. فينبغي أن نحرص على الدعاء، وقد جاء ذكر الدعاء في ثنايا آيات الصيام: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وأيضا مع ما من الله به علينا من شرف الزمان، نحن نعيش في شرف المكان في هذا المسجد المبارك، مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، مسجد المصطفى عليه الصلاة والسلام، الذي قال الله فيه: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين، على أصح قولي المفسرين رحمهم الله. وكذا قوله عليه الصلاة والسلام: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه. فينبغي علينا أن نعظم شرف الزمان وشرف المكان بمعرفة آداب مسجد المصطفى عليه الصلاة والسلام. وإن الصلاة فيه والزيارة من الاجتباء والاصطفاء لأحبة المصطفى عليه الصلاة والسلام. وقد بذلت حكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله وسمو ولي عهده الأمين جهودا مشكورة في عمارة الحرمين وتهيئة منظومة الخدمات كافة،
وإخوانكم رجال الأمن يقومون بجهود عظيمة، فعليكم التعاون معهم. وفي هذا يزجى الشكر لمقام إمارة المنطقة وفقهم الله، ولجميع العاملين في خدمة الحرمين الشريفين وخدمة قاصديهما وزائريهما. يبقى دورك أيها الزائر في التعاون مع الجهات المعنية لتحقيق وتهيئة الأجواء التعبدية والإيمانية ومراعاة قدسية وأمن هذا المسجد المبارك، والحرص على طهارته ونظافته، والتعاون في إدارة الحشود وعدم التزاحم والتدافع عند الأبواب والصلاة في الروضة. وكذلك أيها الإخوة حسن الأدب في السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بأدب وغض صوت. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. فهذا المسجد لا ترفع فيه الأصوات ولا يؤذى فيه أحد من المسلمين، بل أجواء تعبدية إيمانية يخرج فيها الزائر برحلة الزيارة العمرية لتؤثر في تجربة حياته وتثريها بما يقربه إلى الله. وأهم ذلك التوحيد، الحرص على العقيدة الصحيحة والتوجه إلى الله وحده وإخلاص العمل له. ألا لله الدين الخالص، والحرص على السنة والهدي النبوي، والحرص على ما كان عليه السلف الصالح رحمهم الله. قدمت لكم جهود عظيمة، كل ذلك لكم ومن أجلكم، فتعاونوا مع إخوانكم المسؤولين ومع الجهات المعنية، لا سيما الجهات الأمنية، لأن أمن هذه البلاد المباركة وقدسية الحرمين الشريفين قضية ينبغي أن نحرص عليها جميعا. وعلى المرأة المسلمة وهي تأتي إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتجمل بالأدب والحياء والاحتشام والحجاب وعدم مخالطة الرجال، فلها ولله الحمد والمنة مصلياتها المخصوصة. ومما ينبغي أن يذكر به سنة الاعتكاف، فقد كان عليه الصلاة والسلام يعتكف في العشر الأواخر من رمضان. فعلى الإخوة المعتكفين أن يقضوا أوقاتهم بما يقربهم إلى الله، وأن لا يشتغلوا بالتصوير والأجهزة المحمولة والهواتف وشبكات المعلومات، فما هي إلا أيام معدودات، فعلينا أن نستثمرها بالطاعات والتوبة إلى الله والاستغفار والحرص على استثمار هذه الأوقات المباركة والأزمنة الفاضلة والأماكن الشريفة في وحدة المسلمين وتلاحمهم واعتصامهم بالكتاب والسنة واجتماعهم على ما يقربهم إلى الله تبارك وتعالى. وليعرف فضل ومكانة هذه البلاد المملكة العربية السعودية وما قدمه ولاة أمرها وفقهم الله من عناية ورعاية فائقة جليلة بالحرمين الشريفين، وتهيئة كافة الخدمات لهم ليؤدوا زيارتهم بكل يسر وسهولة. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم اجعلنا ممن يغتنم هذه العشر المباركة وممن يحسن الأدب والجوار بقرب النبي المختار صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يجعلنا ممن يغتنم هذه الليالي الشريفة ويقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا فيغفر له ما تقدم من ذنبه، وأن يجعلها عائدة على المسلمين بالعز والنصر والتمكين والنجاة والنصر على أعدائهم
لا سيما إخواننا في فلسطين، وأن ينقذ المسجد الأقصى من الأعداء الغادرين المحتلين بقوته وجبروته، وأن يجمع كلمة المسلمين، وأن ينصر دينه ويعلي كلمته، إنه خير مسؤول وأكرم مأمول. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.